عندها إعاقة ذهنية خفيفة، ولكن كانت دايزة حياتها عادية عفوا. قلبها طيب بزاف، كتثق في الناس بسرعة، وخصوصا ماماها اللي كانت كلشي في حياتها. ملاك كانت مخطوبة لواحد الشاب سميتو جمعة، في عمره حتى هو 21 عام. تعرفات عليه في الدار ديال الأصدقاء ديالهم، وبدات العلاقة كتكبر حتى جا النهار اللي تخطبوا فيه رسميا. كانت فرحانة بزاف، كتحلم ديما بالزواج ودير دارها هي وياه ووليدات، وكيفاش غادي تعيش الحياة مسكينة معاه. لكن من بعد فاش دازت الخطوبة بشهور، بدات كتلاحظ شي حوايج غريبة بزاف. جمعة وماماها، ماماها سميتها غلدانة عفوا ما قلتش لكم، وعمرها 47 عام. ولاو اش كيديروا؟ كيتلاقاو بزاف، كيهضروا.